السلام عليكم اخوان الطلبه. ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا اننا نديروا الحصه رقم 5 من التيتورا ديال فينانس بيبليك. غادي نهضروا على ليكزيكسيون دي بيدجي دو ليطا. ليكزيكسيون دو بيدجي دو ليطا فيه دي برانسيپ ولا دي كونسيپت دو باز، بحال مثلا كنهضروا على لونغاجمون جيريديك. يعني لونغاجمون جيريديك فاش كنسمع واحد لونغاجمون جيريديك يعني هو سو فورم دي تيكست دو لوا. مي لونغاجمون كونطابل عندنا واحد كذلك كنعرفوا واحد لونغاجمون كونطابل، كنسمعوا بلونغاجمون كونطابل. لونغاجمون كونطابل سون دي بياس جيستيفيكاتيف. دونك قبل ما ندير لونغاجمون كونطابل كيكون عندي واحد لونغاجمون جيريديك. يعني لونغاجمون جيريديك اون بو دير هو الريغلومون ديال لونغاجمون كونطابل. وسي عندنا واحد البرانسيپ، واحد الموكلي ديال لو ريجيسور. لو ريجيسور سي لو ريسبونسابل دين ريجي. هاد لا ريجي بالنسبه باغ اكزومبل في البريفي عندنا في لي زونتربريز عندنا لا كيس بور لي زونتربريز، ولكن بالنسبه ليتابليسمون بيبليك عندهم لا ريجي. لا ريجي هي سيت اون كيس بور ان ادمينستراسيون بيبليك. عندنا فيها ريجي دو روسيت اي ريجي دو ديبونس. هاد لا ريجي لا لوا كتقول لك خصها ما تفوتش 5000 درهم، تكون لو مونطون ديالها يعني ما يفوتش 5000 درهم، نو ديباس با 5000 درهم. غنهضروا على لي كونترولور دو ليتا. يعني هاد لو كونترولور عندنا كاين فيهم كيديروا دو رول، سوا سوا كونترول دي زونغاجمون دي ديبونس دو ليتا، كيديروا لو كونترول ديال دوك لي زونغاجمون ديال لي ديبونس دو ليتا، سوا كونترول فينونسي دو ليتا يعني كيدير الكونترول لا كاليتي ديالو ليجيسلاتيف اي ريغلومونتير. دونك هادو هما دو رول اللي يقدروا يديروا هاد لي كونترولور دو ليتا. دونك هاد لي زورغان دو كونترول بالنسبه اللي كاينين في ليتا، كاين برومييرمون كاين عندنا ثلاثه. كاين عندنا الكونترول ادمينستراتيف، كونترول جيريديك. هذا بحال قلنا صنفناهم اون فورم دو دو رول: contrôle administratif, contrôle juridictionnel et contrôle politique. Le contrôle administratif fait trois organes. L'ordonnateur مثلا المينيستر دو الفينانس كاين عندها واحد لو رول ديال الكونترول، هنا كدير واحد الكونترول ادمينستراتيف. الكونطابل بيبليك حتى هما عندهم واحد لو رول ديال كونترول ادمينستراتيف، ولي كونترولور دو ليتا كذلك عندهم واحد لو كونترول ادمينستراتيف. دوزيامون عندنا لو كونترول juridictionnel. Le contrôle juridictionnel exercé par le corps des comptes. La Cour des comptes. La Cour des comptes أو المجلس الأعلى للحسابات هو اللي كيدير لو تيب دو كونترول. Son objectif يعني l'objectif ديال la Cour des comptes assiste le Parlement et le gouvernement dans le contrôle et l'exécution de la loi de finances et de l'application des lois de finances dans la sécurité sociale ainsi que l'évolution des pratiques publiques, des politiques publiques. دونك لو رول ديال هذا الكور دي كونت انه كيعاون دوك البارلمون مع الغوفرنمون باش انهم يديروا انهم يكون يعني دون في لو كونترول ديال دوك ليكزيكسيون دو لوا دو فينانس، وسي في لابليكاسيون ديالو، وكذلك في لا سيكوريتي سوسيال كو اي ليفوليسيون دو البوليتيك بيبليك. كذلك كيعاونهم في هاد ليفوليسيون لو كونترول ديال ليفوليسيون البوليتيك بيبليك. Donc la mission de le Cour des comptes, c'est de certifier la régularité et la sincérité du compte, de la sincérité des comptes publics. Donc on voit qu'il dit la régularité, qui certifie la régularité et la sincérité des comptes de l'État. Donc on a un troisième organe de contrôle. On voit contrôle ou la troisième type de contrôle. Il y a le contrôle politique exercé par le Parlement. Donc le Parlement هو اللي كيدير هذا لو كونترول بوليتيك. دونك قلنا هاد لي زورغان دو كونترول فيهم ثلاثه لي تيب: كونترول ادمينستراتيف، كونترول جيريديك جيريديكسيونيل اي كونترول politique. Le contrôle administratif exercé par l'ordonnateur comptable public contrôleur de l'État. Le contrôle juridictionnel exercé par la Cour des comptes. Et le contrôle politique exercé par le Parlement. دونك غادي ندخلوا لي مارشي بيبليك. فاش كنقولوا مثلا لي مارشي بيبليك عندنا
واحد لو ديلي دو بايمون، يعني اللي معروف بالنسبه لي مارشي بيبليك. واحد لو ديلي دو بايمون دي مارشي بيبليك هو 60 جور، دونك 60 يوم في لو ديلي دو بايمون. دونك في هاد لي مارشي بيبليك عندنا لا كوموند بيبليك كيفاش كتم. دو شوا دو تقدر نقوموا بهاد لا كوموند بيبليك باغ دو فورم، سوا باغ بون كوموند ولا باغ واحد المارشي بيبليك. دونك هاد البون كوموند كنديروه اون كا ديرجون. دونك زربانه لونتربريز ولا الادمينستراسيون كتكون زربانه، يعني عندها دي كريتير انه عندها مشكل ديال لو طون، مشكل ديال لانسيفيزونس ديال سميتهم ديال ديال مثلا دوك لي مويا اللي عندها. دونك في هاد لوكا كدير بوند كوموند، يعني قال لك يعني ما بين لي كونديسيون انه مولا ما بين الشروط ديال هاد البوند كوموند نو ديباس با 250,000 درهم، يعني 25 مليون ديال السنتيم، ما كيديباسيش هاد لو مونطون. كذلك ما بين لي كونديسيون ديال البوند كوموند خصو يكون سيغتان، يعني كيكونوا فيه سيغتان تاش اون نو بو با اسيغي بار لو بوند كوموند. يعني ما يمكنش نديرو دي تاش بهاد لو بوند كوموند. اكزومبل مثلا لي كونستركسيون، مثلا لا فاك مثلا غتبني شي اون في لوكا لو بوند كوموند il n'est pas valable. دونك فاش كنهضروا على مثلا هاد 250 الف درهم يعني 25 مليون، يعني قلنا ما كتفوتهاش القيمه ديال البوند كوموند تكون اقل منها. دونك فاش مثلا واحد لوردوناتور مثلا كيقول واحد الكونطابل بيبليك، مثلا اكزومبل لو دويان قال الكونطابل بيبليك مثلا غادي ندير واحد لا سميتها بالبوند كوموند اللي فايتها هاد المونطون. دونك في هاد لوكا لو كونطابل بيبليك كيقول له دويان خصك تعطيني واحد لوردر دو ريكيزيسيون. يعني لوردر دو ريكيزيسيون يعني انك انت غتحمل المسؤوليه، ان المسؤوليه غتجيستيفي انت بان هاد لاطاش خصنا نديروها بلو ان بون دو كوموند. L'ordre de réquisition, par exemple, lorsque le bon de commande est supérieur à 250 000 de dirhams, le comptable informe l'ordonnateur de faire un appel d'offres, mais l'ordonnateur donne une réquisition au comptable public de lancer le paiement. Donc, كيقول لها بدي lancer le paiement. Donc راه بحال كيجيستيفي ليه بلي فريمون راه كاينه لا جيستيفيكاسيون لهاديك لاطاش. دونك هادو دي ليست، يعني هذا واحد لانيكس اللي فيه les listes de prestations peuvent faire l'objet d'un bon de commande selon l'article 88 du décret numéro جوج 12 349 دي 8 جمادى 1434. دونك هاد الذكر اللي كيوصف لينا يعني شنو هما لي طاش اللي يمكن نديروهم بهم واحد لو بون دو كوموند. Parmi les tâches, مثلا بالنسبة للترافو كاين travaux d'aménagement, d'entretien, de répartition des bâtiments administratifs. كاين كذلك travaux d'aménagement, d'entretien et de répartition des ouvrages, voies et réseaux. ما بين les fournitures, مثلا les fournitures كاين les animaux, fournitures pour animaux, les articles de correction de la vie et articles pour handicapés. كاين لي زارتيكل دو بلومبوري سانيتير، مثلا داكشي ديال اللي عنده علاقه بلي بلومبوري باربيرون اي لي بغي فيرم. دونك هادو دي ليست باش تفهموا دونك واش هما لي سيرفيس اللي يمكن نديرو بالبون دو كوموند. هادي واحد ليست موجوده، يعني هادشي موجود في الانترنت، يعني اللي يمكن اننا نديرو بهم واحد ان بون لي فون لوبجي دان بون دو كوموند. دونك غادي دوزيامون المارشي بيبليك. هاد لي مارشي بيبليك هي واحد، هاد المارشي بيبليك هي واحد الكونطرا اكري اونتر ادمينستراسيون اي اون بيرسون فيزيك. دونك هاد الكونطرا اللي كتكتب هذيك الادمينستراسيون هي ما بينها وبين واحد البيرسون لي فيزيك. هاد البيرسون لي فيزيك اللي كيكون خدا داك المارشي. دونك l'objectif ديال المارشي بيبليك سي دو سوميسيوني لو مارشي ا اون انتربريز، يعني كتسوميسيوني داك المارشي لواحد لونتربريز. لي برانسيب دو باساسيون ديال هذا المارشي كيكونوا ثلاثه. دونك ما بين لي برانسيب انه شنو المواصفات اللي خصهم يتوفروا في هذا المارشي. لا ليبرتي داكسي على كوموند بيبليك، يعني كندير لا ليبرتي داكسي على كوموند بيبليك اللي كتعني ان لا كوموند تكون يعني يكون كل شيء انه عنده الحق يشارك فيها، اللي كيتوفروا فيه دوك الشروط.
دونك انونس يعني كتكون واحد لانونس بيبليك، دونك كندير واحد لانونس لي بيبليك في دي جورنو دي مجموعه ديال الوسائل. دوزيامون كاينه ليغاليتي دو تريتمون دي كونكور، يعني هذوك لي كونكورون، دوك لي كونكورون الا كاين واحد الغلط، لي كونكورون كتكون عندهم واحد ليغاليتي دو تريتمون ديال داك الدوسي ديالهم، دو نو با يعني دي نوتر فاسون ولا دي نوتر مانيير دو نو با فافوريزي اون بيرسون بارابور او زوتر، يعني ما كنفضلش واحد لو بيرسون، واحد لو كونديدا على واحد لوتر على نوتر. Troisièmement, qu'il y a la transparence. La transparence, soit au niveau des informations, soit au niveau de la préparation les dossiers des candidats. Donc, il y a d'abord les types de marché. Selon, donc, il y a deux types. deux côtés à soit les types de marché, soit le côté selon le mode de passation, يعني كيفاش كيتم هذه الباساسيون ديال المارشي، او لا selon les prix او لا على حسب les prix على حسب les prix. دوزيام دونك اولا غادي نهضروا على يعني selon le mode de passation. عندنا لابيل دوفر، يعني كاينه لابيل دوفر. لابيل دوفر قلنا فيها دي تيب، 3 تيب اللي فيها. سواء كتكون عندنا واحد لابيل دوفر اللي اوفيرت، يعني كلشي كيشارك فيها، توت كونديدا سون اكسبتي. ابيل دوفر ريسترانت يعني كتكون ليميتي، يعني اكسي ليميتي كتكون محدوده. اكسي ليميتي دي كونديدا يعني كونديسيون، هذه الا كانت ريسترانت كيكون عندنا دي كونديسيون. لي كونديسيون انه خصك تعيط على 3 دي كونديدا او مينيموم، او مينيموم يكون عندك 3 دي كونديدا هما اللي غادي يديروا اللي غيكونوا في هذيك لابيل دوفر. لو مونطون انفيريور ا 1 مليون دي درهم، دونك لو مونطون اللي بيكون اللي عنده اللي غادي نديروا عليه هذاك لابيل دوفر سيكون قل من 1 مليون ديال الدرهم. Ils ne peuvent être exécutés que par un nombre limité d'entrepreneurs. Donc هذيك لابيل دوفر يعني ما يمكنش، يعني بحال مثلا انا بندير هذيك لابيل دوفر بنديرها لواحد اللي يعني هذيك داك لو ترافاي ولا ديك لوبيراسيون ما غيديرها الا واحد لو مومبر ليميت دونتربرونور. مثلا بنشري دي تابليت لواحد في واحد او دي بي سي بورتابل اللي كاين عند واحد الكاتيجوري صافي، يعني ما يمكنش انا نعيط على اللي على الاغلبيه. دونك كنسيبلي دوك ثلاثه لي كونديدا اللي عندهم هذيك لابيل اللي عندهم هذيك الماتيريال لي بيت، وكنعيط عليهم في هاد لابيل دوفر اللي كتكون ريسترانت. troisièmement كاين ابيل دوفر ابيل دوفر بري سيليكسيون اللي كتكون فيها لا بري سيليكسيون. دونك بري سيليكسيون يعني كتكون ديما واحد لا كوميسيون، كتكون واحد اللجنه اللي كتكون فيها دوك لي كونديدا كيكونوا قدام واحد اللجنه، ديك اللجنه كيهضروا عليها، كيقول كل واحد كيقول لوفر ديالو اللي كاين، دونك اللي غيعطي ديال هذيك على حساب هذيك لابيل دوفر اللي عيطنا عليه. دونك هاد الكونديدا هاد لابيل دوفر بري سيليكسيون، لو كونديدا اوتوريزي d'une commission pour présenter leur offre. donc كيكون قدام واحد الكوميسيون كيجي كيعرض لوفر ديالو. دونك دابا بنهضروا على لي برينسيپ ديال لابيل دوفر، يعني دونك كيفاش كتم هاد لابيل دوفر. دونك كيفاش كنقوموا بهاد لابيل دوفر؟ في الاول كيديروا لابيل على كونكورونس. دونك هذوك لي كونكورونس يعني هذوك اللي كيتنافسوا على هذيك لوفر كنعيطوا عليهم لابيل على كونكورونس. من بعد كنديروا لوفرتور دي بلي اون سيونس بوبليك، يعني كنحلوا الاظرفه، دوك الاظرفه ديالهم اللي جابوا لنا دوك الوثائق اللي كيطلبوا، يعني اللي كنطلبوا لهم في هذيك لابيل دوف، يعني نفس الوثائق اللي بيننا متفق عليها، يعني اللي كيحدد لا لوا دو فينونس. دونك هذوك الوثائق اللي كيجيبوا لنا كنديروا لوفرتور ديال هذوك لي بلي ديال الاظرفه اون سيونس بوبليك. L'examen des offres par une commission des soumissionnaires dont l'offre est à retenir par le maître d'ouvrage. Donc كنقوموا بالاكزامان، يعني المعالجه ديال دوك لي زوفر اللي عندنا، وكان بعين الاعتبار كنردوا يعني كنشوفوا لي كريتير اللي بينا حنايا، دونك اللي با داك لو ميتر دوفراج. Quatrièmement, il y a l'obligation de communiquer à titre indicatif aux membres de la commission le montant de l'estimation de la prestation. Donc il a كملت هذيك لابيل دوفر. دونك il est obligatoire انك تعلم هذوك لي كونديدا اللي كانوا عندك باللي ها باش كمل لوفر وشكون اللي دا، واخا ما تذكرش الاسم ديال اللي دا لوفر، ولكن تقول لهم مثلا ها شنو تيتر انديكاتيف او مومبر دو لا كوميسيون لو مونطون دو ليستيماسيون، يعني تذكر لهم هذاك لو مونطون دو ليستيماسيون ديال هذيك لا بريستاسيون. دونك هذا هو الحصه ديال اليوم ان شاء الله. الحصه المقبله غادي نحاولوا اننا نطرقوا نكملوا هذه البارتي ديال لي مارشي بيبليك،
ان شاء الله بحول الله. وغادي نديرو دي غنجاوبوا على دي كيسيون اللي كيكونوا مثلا اللي كيتعاودوا كل مره ان شاء الله بحول الله. شكرا لكم.